السلام عليكم، معكم أميرة مصباح، مسعفة ومتطوعة في المنظمة المغربية للإغاثة والإنقاذ. جينا اليوم في هذا الحفل ديال اتحاد ديال أمانوز. جينا اليوم درنا التغطية الإسعافية في هذا الحفل اللي كان متميز بزاف. بغيو نشكروا المنظمين اللي كانوا اللي جاوا اليوم كاملين، وكنبغيو نشكروا سيد الرئيس ابراهيم اللي حتى هو اللي كان هو الكلشي هنايا، هو اللي كان منظم هادشي. كنبغيو نشكروه بزاف، وكنشكروا كاع اللي جاو، وكنشكروا حتى المنظمة المغربية للاغاثة والانقاذ اللي كتعطينا هاد الفرص هادو اللي كنجيو كنستافدوا منهم وكنديروا الدورات. المهم، السلام عليكم، معكم خليل ملقاوي كمسعف في المنظمة المغربية للاغاثة والانقاذ. كنبغي نشكر بعدا جينا لهاد تغطيه اسعافيه لهاد الاتحاد، حفل ديال الاتحاد امونوز لتكريم السي عبد لتكريم مؤسس رئيس مؤسس اتحاد امانوز، وكنشكرهم بزاف على هاد المناسبه، احنا موجودين للعطاء في اي وقت. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في la chaîne YouTube وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنسوش ديروا j'aime.